محمد سيد. لك جيفارا. لك حبيبي شلونك؟ والله مشتاق لك، لك احلى شريك. لك هيك ما بتسأل عني؟ تف عليك. لك والله مشتاق لك، خيرات الله، طمني عنك. لك تمام يا قلبي، بس حبيت بهيك هالمناسبة هيك عيد عليك واقول لك كل عام وانت بخير وينعاد عليك بالصحة والعافية يا قلبي. ايش بك شريك؟ ليش اليوم عيد ميلادي انت التاني حتى عم تعايدني؟ لا اليوم مو عيد ميلادك، اليوم عيد الجحش العالمي. بشرفة؟ ايه والله. ايش يعني انا جحش يعني هلا صرت؟ لا يا ابو شريك، انا هيك قلت لك، انا ما قلت لك انت جحش، قلت لك اليوم عيد الجحش العالمي وحبيت عيدك بهالمناسبة. بس انا مالي جحش. لك انت شو لا؟ انا لساتني كر. شو انت؟ انا لساتني كر صغير. ليش الكر الصغير بس يكبر شو بيصير؟ بصير جحش. هيك كل عام وانت بخير معناتها. لك احلى شريك، بس شو هدول؟ شو هالكاميرات وهيك؟ شو عم بتساوي؟ شو القصة؟ معلم اليوم بقى مو عيد الجحش العالمي، وحبيت انا عايد على اشحش واحد من رفقاتي، فحبيت اني اصور هالمناسبة ونزله على اليوتيوب مشان عالم كمان تعايد لك، مو بس انا. انصدمتك؟ انت اقسم بالله انت معلم. هلا ايمت بدك تجي؟ والله ايدي يشتاقوا لك، والله ايدي جمدوا معلم. معلم وخدت اشتاق لك كثير على فكرة، ها عن جد كثير كثير معلم والله العظيم. قال وينك؟ قال اوروبا ممنوع الضرب، علي الحرام بس تجي لعندي هاي الولد بدي شبعك قتل، مو يرحلوني على تركيا، اذا رحلوني على سوريا ما فارقة. لك جايك يا زلمة، جايك طلع ليك. معلم جماعة اليوتيوب دايما بيسألوا عنك، سلم على جماعة اليوتيوب دايما بيسألوا عنك والله وبحبوك كثير، سلم عليهم. يسعد لي اوقاتكم جميعا، شباب صبايا كيفكم؟ شو اخباركم؟ طمنوني عنكم، وان شاء الله قريبا تابعونا جديد جديد. طبعا هلا محمد هو في هولندا موجود حاليا، عايش في هولندا وانا عايش ببريطانيا، وهلا عم نسوي له عقد عمل لمحمد. محمد طبعا يجي على بريطانيا، هو مو مشان عقد العمل والعمل، هو جاي بس مشان ياكل قتله. ان شاء الله بدنا نرجع شلون ضلك؟ شلون كنا اولي؟ قتل يعني. البسمة على الجميع ان شاء الله. قصدك نرجع الطرف على الجميع. ما حدا عيادك غيري اليوم؟ والله يا شريك صدمتني بصراحة. لا يا شريك، بتعرف انه انت غالي عندي، يعني معقول انا فوت هالمناسبة وما عايدك؟ ما لقيت غيري. المشكلة رفقاتي كلهم جحيش، عرفت شلون؟ فانت الجحش المدلل عندي، يعني مثل ما بقولوا الجحش العزيز علي. بقول لك انا جحش صغير لساتني. بتكبر بتكبر معلم. وينك يا محمد؟ طيب معلم بس كبرت بتصير جحش كبير. لك عراسي احلى محمد. يلا سلم على الشباب، قول لهم bye. Bye bye. قول لهم نشوفكم قريبا، وراح تشوفونا قريبا بجديد جديد واضخم الفيديوهات، انتظرونا. والكفوف لا تنسوها طبعا. معلم معلم شكله علق الفيديو على الكفوف. يلا دي معلم، قول لهم bye، قول لهم bye Bye. قول لهم اليوم عيدك. قول لهم اليوم عيدك. اليوم عيدي مثل ما بدك يا اخي. لك حبيبي، يلا قول لهم bye bye. Bye bye شباب صبايا.